خوينا لبطة علينا نزوره، نذكر مواجيبه لو انه نسانا، نفوسنا على خويانا صبوره، نموت والشكة ما تلحق مدانا، لو شانت اموره نزين اموره، قدام ينصانا يعين حدانا، وان ما وقفنا له بوقت الضرورة نحلق شواربنا وننتف الحانه. انا خوينا ما ينحقر في حضوره، من مثله طاري تمسه عصانا، نزعل لشفنا شي يجرح شعوره، حنا ما نرضى الهينه لخويانا، واذا زعلنا ما نهاب الخطورة حتى نبين وش قيمة رضانا، واذا زعلنا ما نهاب الخطورة حتى نبين ويش قيمة رضانا. كلمة ردي الساس تنشب بزوره، يبطي ما ينطقها لمنه لقانا، مخبور واهداف الغشيم مخبوره، لو زور علومه ما بيح خفانا، قلوبنا على المراجل جسوره، ولا نلتفت للي يسولف ورانا، واللي لقى من خوة الله شبوره خله يخاوينا ويربح معانا.